Abandonné les matchs. Nous avons donné des matchs parce que c'est un match, je pense que n'est pas Constantine qui a gagné. C'est seulement Paradou qui a perdu parce que nous avons première mi-temps complètement à l'aise. Après, tu encasses deux buts. Une qui n'est pas l'équipe adverse qui a marqué, c'est nous. À l'égalisation. Les gardiens adversaires à faire dans grande exhibition, beaucoup de défense. Et nous, on perd un match comme ça parce que après une manque de concentration dans un moment délicat, on donné un cadeau, a donné un cadeau. كما قلت لك، المقابله ما كانت سهله. Première mi-temps وين شفنا انحياز كبير من، ما نهضرش على الحاكم، مش انا نهضر على الحاكم، il y a des dirigeants اللي يقدروا يحكوا على الحاكم واش دار première mi-temps, mais الحمد لله ربي نصفنا en deuxième mi-temps, victoire à l'extérieur سمح لنا باش نقفزوا البوديوم. اليوم هاد les points سمحوا لنا تما باش نتقدموا المقدمه، parce que لو كان خسرنا ولا faux pas نعاودوا نصيبوا روحنا مع التحتانيه، parce que le classement un peu chamboulé. الحمد لله اليوم سينا نلصقوا في les premiers. دوكا مع ال retour دوك يبدا ان شاء الله on va ramener beaucoup de points في ال retour ان شاء الله اللي يساعدونا باش نكملوا في البوديوم ان شاء الله. المقابله ما تقلقناش، لعبنا يعني كره في الارض وسينا نابليكيو يعني les conseils تاع staff technique، والحمد لله يعني في اخر اللقاء يعني فزنا بالمقابله، والحمد لله. الحمد لله يعني استغلينا الفرصه اليوم وين باش نقدموا في ال classement، surtout يعني وين جوزنا stage اللي فات، هذا يعني جاب الثمار تاعو. مازال مرحله العوده ان شاء الله ونكونوا احسن ظروف ان شاء الله. Bon، شعور unique، الحمد لله وين استطعت نجيب l'équipe تاعي les 3 points. هذا هو l'objectif تاعي تاع l'avant-centre وين يماركي الاهداف الحاسمه. الحمد لله استطعنا نفرحوا الشعب تاع قسنطينه وين déplaça وين عاونونا ثاني. راكم شفتوا يعني كنت نقول مهزله تحكيميه، بصح انا نقول ظلم تحكيمي اللي شفتوا يعني اليوم. قادرين نهضروا على ضربه الجزاء، قادرين نهضروا على هدف عواج يعني اللي هو شرعي، وخاصه ان يعني اللقاء منقول على قناه جزائريه وقناه عربيه يعني اللي يتبعوها يعني في البلدان العربيه. نتاسفوا لهذا الشيء هذا، كيفاش يعني نحاربوا العنف في الملاعب بتحكيم مثل هذا. الحمد لله يعني كانت فيه عداله الهيه اللي نصفتنا يعني في الشوط الثاني.